مرحبا سويري bienvenue chez nous ce soir. C'est à Casablanca Paradise عين دياب. On va s'amuser ensemble إن شاء الله. ان شاء الله. Merci bientôt خويا فتاح خويا عادل. Merci les amis سملوق رضا شكوش خنوز. À bientôt. خويا كعبول الشيف العزيز. نسيتينا فؤاد اصاحبي. فؤاد سملوق هو الاول. الله يرضى. ورضا امبريالي من الكبار. معنا والف مرحبا، وخويا فتاح راه كيرحب بكم ان شاء الله. النوبة عندو قال لكم ان شاء الله، ان شاء الله قال لكم اخ فتاح غيدير لكم شي حاجة كثور من هادشي. Bye bye, à bientôt.